كيلعبوا في 1xBet، سيروا لعبوا البرازيل تربح. حنا ما كرهناش المغرب تربح، ولكن سيروا ديروا البرازيل تربح، راه غتلقاوها عاطينا شي 5 دراهم ان شاء الله. الناس اللي كتلعب في 1xBet والناس اللي كتلعب في لينابيت والناس اللي حدا شي مول Cote Sport دابا حداها نيت، يمشيو دابا يديروا برازيل ولا السيبه تربح في ال deuxième mi-temps. دابا الدراري، انا قلت لكم ونتشافوا ورا الماتش، حيت المغرب زقلو بزاف وكنتمناو المغرب تربح. هاد الاشهار هو زوين هذا. قدم لنا أكثر من 360 شغل شحال هادي ما تفرجت في التلفاز شحال. حقيقية في أكثر القطاعات المطلوبة اليوم في المغرب. سمعتوا الدراري؟ طرق بيداغوجية. قلت لكم البرازيل غتربح. انا عاد دابا بعيد، اقسم بالله تا بعيد. دابا انا بعيد على مول Cote Sport وما عنديش فلوس. اما كون كان عندي فلوس، بلاتي نشوف شحال عندي. ما عنديش فلوس، عندي شي برازيل السيبه غادا تقدني، عندي شي حاجة صغيره، فهمتي؟ عندي شي مبلغ ما حتى شي 1000 درهم ما فيا اللي ينوض. اما والله خويا تمشي نلعبها.